ايه؟ مستني ايه؟ انا عارف انت مستني ايه، مستني انها تقع عليا. لا ما تقلقش، هي مش هتقع عليا، بس ده مش موضوعنا، انا جاي لك في موضوع اهم بكتير. هو انت ليه مكشر؟ ليه حاسك زعلان؟ ليه حاسك مكتئب؟ بص هقول لك على حاجه، مهما كان اللي فيك، مهما كان اللي حصل، مفيش حاجه تستاهل. اهم حاجه انك تضحك، عشان انت لازم تضحك. عارف ليه؟ عشان انت حد جميل. اخر حاجه عايز اقولها لك، اضحك عشان انت حد جميل.